وكأن الجفاف وانقطاع الكهرباء والحرب على الإرهاب وأيضا ازدياد معدل الجريمة لا يكفي العراق. فاستيقظ بلد ما بين النهرين على خبر مفزع جديد يتعلق بدواء منتشر في الصيدليات. لا نتحدث هنا عن دواء قليل الاستخدام، بل عن علاج للسعال يمكن أن تشتريه من دون وصفة طبية، واتضح بأن هذا الدواء هو دواء سام. هذا ما حذرت منه منظمة الصحة العالمية بشأن دفعة ملوثة من دواء لمكافحة السعال عثرت عليها في العراق من تصنيع إحدى الشركات الهندية. أوضحت منظمة الصحة أن دفعة الدواء الذي يباع باسم كولد أوت أرسلت للتحاليل، وثبت بأنها تحمل نسبا مرتفعة من الجلايكول، مما يسبب تأثيرات مدمرة للكليتين ولمختلف الوظائف الحيوية في الجسم. أما من جهة محلية مشاهدينا، فأكدت وزارة الصحة العراقية أن لجنة مكافحة الأدوية المزورة في منظمة الصحة أبلغت الوزارة بشأن العقار الهندي، وعليه أجرت الوزارة تدقيقا ووجدت بأن المادة غير مسجلة وغير مطابقة للمواصفات، وبالتالي نظمت حملات لضبط ومصادرة الكميات الموجودة في السوق وعممت بعدم تداول هذا الدواء. ما أزاد المخاوف هو أن التحذير تأخر لبعض الوقت لحين التأكد من حقيقة الخطر، وهو ما تمليه إجراءات منظمة الصحة العالمية والدولة أيضا. وحينما أكدت المنظمة بأن الشركة المصنعة لم تقدم ضمانات لها بخصوص سلامة المنتج، وأنها ليست أول مرة يتم اكتشاف فيها وجود هذه المادة في الأدوية الهندية، ازداد التفاعل حول هذه القضية. يقول عايش: كيف دخل للسوق العراقي؟ أين الرقابة؟ أين وزارة الصحة؟ أين مكافحة التهريب؟ الإجابة أنه اللي بيستورد هذه الأشياء هم نفسهم اللي استوردوا أجهزة الكشف عن المتفجرات قبل فترة، وطلعت أجهزة تنقيب عن الذهب. الفساد أصبح عيني عينك. مضر يقول: طبعا هذه الفضيحة ستمر مرور الكرام بسبب الأحداث المتسارعة في العراق. دواء أطفال يحتوي على تراكيب سامة وبنسب عالية. سؤال: دور وزارة الصحة الرقابي وين؟ ورود أيضا في سياق آخر، المتحدث باسم وزارة الصحة يقول لك العراق لديه ضوابط صارمة. لو ما التحليل الأمريكي اللي صار كان قتل من أطفالنا الآلاف وأنتم ما تدرون حايرين. العراق أصبح مشاع لكل من لديه أدوية فاسدة، نقول له يا هلا ومرحبا. عماد أخيرا يتساءل: من المسؤول عن استيراد الدواء السام لقتل أطفال العراق؟ هل حاسبوا الفاسدين؟ أين جهاز التقييم والسيطرة اللي أصبحت في المشمش بعد سنة 2004؟ هل علم وزير الصحة؟ هل أبلغوه بوفاة أطفال العراق من جراء استخدام هذا الدواء الهندي السام؟ سنعرف أكثر ونناقش هذا الموضوع أكثر مع ضيفنا من بغداد، المتحدث الرسمي باسم نقابة صيادلة العراق دكتور صفاء الجنابي. مرحبا بك معنا في منصات. إذن حذرت منظمة الصحة العالمية من وجود دفعة ملوثة من دواء لمكافحة السعال عثرت عليها في العراق. بالبداية أخبرني عن هذا الدواء ومخاطره. تحياتي لحضرتك ولمشاهدي قناتكم الكرام. الحقيقة هذا الدواء يعني هو موجود بالعراق، وليست في العراق فقط، موجود في عدد من دول العالم، مصدر من الشركة الهندية اللي تفضلتي حضرتك بالتقرير المسبق. هذا الدواء انتشر في كذا دولة من العالم وأدى إلى وفيات. على العموم كان واضح في غامبيا تقريبا 60 وفاة، في أوزبكستان 20 وفاة. ولكن الشيء المبهر أيضا اللي يدعو إلى يعني أن نتبع هذا الموضوع، أنه اللي اكتشفه هو وكالة أخبار استقصائية، وكالة إخبارية اللي هي وكالة بلومبرج الأمريكية، بعد أن تقصوا عن وجود وفيات بعدد كبير في غامبيا وأوزبكستان. أخذوا عينات من عنده وتم فحصها في مختبرات في نيويورك، وتبين أن المادة ملوثة أو نسبة الأثيلين جلايكول، هي المادة اللي تذوب المواد الطبية. المادة الطبية نفسها هي غير سامة، يعني هي بها مادة باراسيتول وكلورفينيرامين مالية، اللي هم اثنيناتهم مواد غير سامة، ممكن أن تستعمل للرشح
ونزلات البرد والإنفلونزا، إلا أن مادة الأثيلين جلايكول اللي تذوب هذه المواد وتحافظ على استقرار المادة الدوائية كانت نسبتها 21 ضعف عن الحد المسموح في منظمة الصحة العالمية، مما أدى إلى سمية في هذا الدواء اللي هاي الكمية أو هاي التركيز من المادة السمية ممكن أنه يسبب عجز في الكلى، وممكن يسبب أمراض أو مشاكل في المعدة والتنفس، ومن ثم تنتهي إلى الوفاة. فاكتشاف منظمة بلومبرغ هو اللي بلغ منظمة الصحة العالمية، ومن خلالها تم تبليغ وزارات الصحة في معظم دول العالم ومن ضمنها يعني في هذا السياق تتفاعل هذه القضية في العراق. نعم. فبعد بيان وزارة الصحة حول هذا الدواء يعني وسحبه من الصيدليات، كثير من الأشخاص اليوم عم يتساءلوا أنه كيف لم يتم التنبه إلى هذا الدواء قبل دخوله للبلاد؟ حقيقة الأمر هو يعني ليست العراق فقط لم يتنبه إلى هذا الموضوع، أنه كثير من بلدان العالم اللي يتصدر إلى هذا العلاج، مثل ما أسلفت أنه في غامبيا 60 وفاة، في أوزبكستان 20 وفاة، وما أدري بعد في دول العالم الأخرى قد تكون هذه الأرقام موجودة عند منظمة الصحة العالمية. ولكن في المحصلة بالعراق بعد أن تم الإبلاغ من منظمة الصحة العالمية توجهت فرق التفتيش التابعة إلى وزارة الصحة وإلى نقابة الصيادلة والجهات الأمنية والرقابية إلى كافة الصيدليات والمذاخر والمكاتب، ويعني نطمن الأخوة المواطنين بأنه العملية تم السيطرة عليها وتم جمع كل الكميات الموجودة بالسوق العراقي، وأخذت إلى التحليل وتأكدوا أنه المادة هاي فعلا موجودة بها، ومن ثم تم إجراءات الفنية بصدد إتلافها ومحاسبة الناس المقصرين اللي أدخلوها إلى السوق العراقي. من هم يعني؟ هل هي الشركات المستوردة لهذا النوع من الأدوية؟ حقيقة الأمر يمكن شوية السوق العراقي ببعض الاختلاف عن بقية الأسواق اللي مستقرة نسبيا في مجال الدواء. يوجد كميات يعني كبيرة نسبيا من الأدوية المهربة اللي داخلة بشكل غير مشروع إلى العراق، وحسب التقرير اللي صدر عن وزارة الصحة واللي أعلن عنه الدكتور سيف البدر المتحدث الرسمي لوزارة الصحة، أنه المادة غير مقررة وغير مسجلة في وزارة الصحة وغير مفحوصة، إنها داخلة بطريقة غير مشروعة، موزعة أيضا بطريقة غير مشروعة، والحمد لله والشكر تم اكتشاف هذا الموضوع. والموسم أيضا مو موسم إنفلونزا، كميات المستعملة كميات قليلة جدا، لأن هي تحتاج إلى جرعة متكررة من الدواء حتى تؤدي إلى السمية، مو من أول جرعة. ونحمد الله أنه ما حدثت هاي العملية، وتقريبا يعني نقدر نقول ماكو وفيات بالعراق، لأنه تنبهوا إلى الموضوع من بدايته بعد أن أبلغتنا منظمة الصحة العالمية بالموضوع. نعم. طيب بعد هذه الأخبار وكل هذه الضجة حول هذا الدواء، اليوم كيف تصف عملية المراقبة والرقابة بالنسبة للأدوية في العراق؟ يعني أقولها بكل أمانة وبكل شفافية وبكل حيادية، أنه فرق التفتيش التابعة إلى نقابة الصيادلة، وأيضا فرق التفتيش التابعة إلى وزارة الصحة والجهات الأمنية المتخصصة في هذا المجال يعملون على مدار الساعة في ليست بخصوص هذا الدواء فقط، بل بكل ما يتعلق بالأدوية المغشوشة أو المهربة. والآن تقريبا أقدر أقول أنه السوق العراقي بعد أن أجريت حملة خلال الشهرين الماضية، حملة مكثفة جدا، تم الإفصاح والتبليغ عن كافة الأدوية الموجودة بالسوق العراقي، وتم إعادة فحصها والتأكد من سلامتها. فالأدوية السليمة سمح لها أن تطلع إلى السوق الدوائي. وأيضا موضوع أيضا جديد دخل، هو مو جديد جدا، كان موجود ولكن بكمية أقل، هو موضوع الاستيكر الدوائي أو اللاصق السعري على الدواء، اللي هو راح يضمن أنه الدواء آمن وفعال ومسجل في وزارة الصحة، وأيضا مفحوص من قبل مختبر الرقابة
الرقابة والبحوث الدوائية، أي بمعنى أنه يمتلك فعالية، إضافة إلى مواضيع أخرى، موضوع نعم. السعر والكيو ار كود وما إلى ذلك من هاي التفاصيل. فالدواء اللي يحتوي على اللاصق نعم، السعري دواء آمن وفعال، والوزارة مستمرة في هذا الموضوع. نعم، أشكرك جزيلا من بغداد. المتحدث الرسمي باسم نقابة صيادلة العراق دكتور صفاء الجنابي.